الغسالة ديت من أسهل الموديلات اللي ال جي نزلتها. تمام، يعني مفيش فيها حاجات كتير أو مفيش فيها زراير كتير وكده. عندك مثلا ده هو الدرج المسحوق الأساسي، معطر دون كلور زهرة، ده بتاع مسحوق الفوم الإضافي أو الفوم المبدئي. تمام، هقول لك برضو بتحطه امتى وأقول لك بتشغله ازاي. تفتح باور من الزرار ده اهو، تختار البروجرامز بتاعتك من الزرار ده، مكتوبين هنا عربي وانجليزي. تمام، بختار البرنامج على حسب نوع الهدوم اللي انا حاططها. عندك مثلا ده القطن اهو، ده الغسيل الصوف، ده اللحاف بس مش طبعا لحاف، ده حاجة خفيفة كده زي مثلا كبرتاية او حاجة زي كده. الغسيل السريع ده بتاع هدوم الخروج. شطف وتنشيف ده بتاع لو انت غاسل حاجة بره وعايز تشطفها وتعصرها بس. عندك ده بتاع ملابس القطنية الكبيرة، ملابس اصطناعية، ملابس الحساسة دي اللي هي ما بتستحملش او عايزة شغل خفيف. تمام، ودي ملابس الاطفال. انا بختار البرنامج وبتك على الستارت. هي الغسالة بتظبط سرعة الدوران بتاعها ودرجة الحرارة، بس لو انا عايز اعدل بقى في البرنامج بعدل قبل ما بتك على الستارت. وليكن مثلا انا اخترت برنامج القطن ده، برنامج القطن مختار لدرجة حرارة المية 120 درجة سرعة الحلة وهي بتعصر. تمام، دي عدد لفات الحلة وهي بتعصر 120 لفة في الدقيقة، في الثانية. انت بتغير من الزرار ده. تمام، عندك مثلا رينس هولد دي اللي هي مش هتشطف. تمام، دي بتعمل بالظبط نوز بن مش هتعصر. تمام، يبقى ده مش هتشطف وده مش هتعصر. عندك لو انت عايز تشغل البرنامج بس مش عايز تشطف، بتشغل الخاصية دي. لو انت بتشغل البرنامج ومش عايز تشطف بس مش عايز تعصر، تمام، بتشغل دي. عايز تعصر بدرجة قليلة مثلا 400 لفة او 800 لفة او 1200 لفة، ده اعلى حاجة. دي درجة حرارة المية، البرنامج مختار لك 40، عايز تغيرها من الزرار ده. تمام، عندك الانتنسيف ده الغسيل المكثف او زيادة وقت البرنامج. يعني البرنامج مثلا لو هو ساعتين بيخلوا لك ساعتين ونص. تمام، اللي هو الانتنسيف ده. عندك البريواش اللي هو الغسيل المبدئي، اللي هو بتحط له المسحوق بتاعه هنا اهو، وبتتك على الزرار ده وبتتك على الستارت، بيسحب المسحوق الاولاني ده يغسل بيه غسله مبدئيه، وبعد كده يغسل بالغسيل بتاعه العادي. الغسله المبدئيه دي لازم بالظبط. دي مثلا لو الهدوم متوسخه قوي او الهدوم فيها تراب وعايز تشطفها شطفه اوليه كده. تمام، عندك الزرارين دول مع بعض بقى لو اتكيت عليهم كده اهو في الاطفال يعمل لك الشايند لوك بتاع الاطفال. تمام، ما عادش حد يعرف يعمل اي حاجه غير لما تفتحه تاني من نفس الزرارين كده. عندك دورة الخل اللي بتعملها كل شهر او 2 ديت، بتحط نص ازازة خل في درج المسحوق وبتشغل الغسالة ده على دورة القطن. تمام، بس ترفع درجة الحرارة. يعني انا عندي القطن دوت بيختار 40، هتخلي درجة الحرارة 60. تمام، وبتحط نص ازازة خل وبتشغل على الدورة ديت. وانت بتشغل بقى بعد ما بتخلص بتقوم رايح فاتح الفلتر ده اهو، تفتحه كده اهو، بحيث ان ممكن يبقى فيه دبوس او اي حاجه في المكان ده، بتطلعها من هنا. تمام، ده برضو انت بتعمل دورة الخل بتفك.